السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم. معكم محمود صالح في حلقة جديدة من نشرة المشجع. زي ما تعودتم حلقتنا فيها كل الأحداث اللي تخص الكرة المصرية والعالمية، فيلا بينا نبدأها مع بعض بأخبار الأهلي. قرعة كأس العالم للأندية تؤكد أن الأهلي سيواجه سياتل الأمريكي حال تخطي أوكلاند سيتي في الدور الأول، وسيصطدم بريال مدريد في نصف النهائي حال تخطي بطل أمريكا في ربع النهائي. قرعة كأس العالم للأندية تضع الوداد المغربي أمام الهلال السعودي في ربع نهائي البطولة، وتؤكد أن الفائز من الفريقين سيواجه فلامينجو البرازيلي في نصف النهائي في ضربة قوية للأهلي قبل مواجهة الزمالك الأسبوع القادم. الأشعة تؤكد حاجة ياسر إبراهيم لفترة تتراوح من أسبوع ل10 أيام للتعافي من الإصابة، رغم تأكيد بعض المصادر جاهزية اللاعب للمباراة القادمة. كولر يتخوف من الدفع بمحمد عبد المنعم أمام سموحة أساسيا لتجنب تجديد الإصابة. اقتراح في الجهاز الفني بالاعتماد على محمد هاني وربيعة في قلب الدفاع أمام الزمالك في القمة، والدفع بالوافد الجديد خالد عبد الفتاح في مركز الظهير الأيمن حال عدم جاهزية عبد المنعم للمواجهة. محاولات مكثفة في الأهلي لتجهيز بيرسي تاو لمواجهة الزمالك في قمة الدوري. طبيب نفسي ينصح محمد شريف بعدم استعجال العودة لمستواه والابتعاد عن التوتر لكي يحسن اختياراته ولا يصعب الأمور على نفسه. الأهلي يسابق الزمن لإنهاء سفر كريم فؤاد إلى النمسا لإجراء جراحة الرباط الصليبي هناك. حسام حسن مدرب المصري يقرر توقيع عقوبة مالية على محمود جاد حارس الفريق بسبب الاعتراف بعد مباراة الأهلي بأنه تعمد إهدار اللواء. الخبير التحكيمي أحمد الشناوي يؤكد أن الأهلي استحق الحصول على ركلة جزاء أمام المصري في الكرة التي دهس فيها أحد لاعبي الفريق البورسعيدي قدم محمد شريف. اتحاد الكرة ينفي مشاركة أحد لاعبي المصري الموقوفين في مواجهة الأهلي ويؤكد أن مشاركة كل لاعب المصري كانت قانونية. الجهاز الفني للأهلي يعاتب محمود متولي في التدريبات بسبب اعتراضه على الحكم بعد مباراة الأمس والتي أدت لحصوله على الإنذار الثالث وغيابه عن القمة. اتحاد الكرة يستبعد تماما فكرة رفع البطاقة الصفراء عن محمود متولي حال تقديم الأهلي التماس خلال الساعات القادمة. مارسيل كولر يسابق الزمن لتجهيز محمد عبد المنعم بدنيا حتى يقود دفاع الفريق أمام سموحة والزمالك. الزمالك يوافق على استمرار محمود شبانة في سموحة لكي يخوض مباراة الأهلي بالكاس أولا. محمد مجدي قفشة يخضع ل20 غرزة في الوجه بعد الاصطدام القوي مع محمود جاد حارس المصري بالأمس. محمد مجدي قفشة يطالب جماهير الأهلي بالدعاء لنجله مالك الذي تعرض لوعكة صحية مؤخرا. آزارو ينفي للمقربين ما يتردد عن تواصل أحد مسؤولي الأهلي معه للعودة للفريق مجددا. مرتضى منصور سيد عبد الحفيظ مدير الكرة بالأهلي كان محق في رغبته بضرب الحكم بالأمس، لأنه من المفترض أن لا يصفر الحكم حتى يسجل الأهلي وأن يستمر اللعب لمدة 3 سنوات. ووجه التحية إلى حسام حسن مدرب المصري على كل ما قدمه بمجموعة اللاعبين الموجودين معه. أدعم الاعتماد على الحكام الشباب لأن الفساد لم يلوثهم، ومن بينهم حكم مباراة الأهلي والمصري. الفرق بين الأهلي والزمالك 6 نقاط، وهو نفس عدد النقاط المتاحة في المباراتين بين الفريقين. نتمنى فقط أن يبتعد عنا السحر والشعوذة وسنعود للصدارة. أنصح كهربا أن يأتي مع أسرته إلى النادي لتصوير فيديو مدته 3 دقائق للكشف عن الشخص الذي حرضه على الهروب من الزمالك، وحينها سأوافق على تقسيط الغرامة. لا أحد سينفعك. قالوا لك إنك هتلعب مباراة المصري، هل لعب؟ هل وضعوك في القائمة؟ ماذا ستقول للمحكمة الرياضية حين تسألك عن عدم احترامك لحكمها؟ إذا عوقبت مجددا ولم تحترم قرار المحكمة ستواجه عقوبات وخيمة. عبد الله جمعة وأحمد فتوح أجروا عينات تحليل المنشطات وسيتم إرسالها إلى برشلونة، ولا أحد لدينا سيتم إيقافه لمدة عامين. لقد أجروا التحاليل 3 مرات وخرجت العينة سلبية. سنواجه المريخ السوداني في ليبيا. كنت أتمنى أن يأتي ويلعب هنا في القاهرة. لو أرادت إدارته فالفرصة لا تزال قائمة بإقامة كاملة. ضياء السيد هناك قصور وبطء واضح في التعاقد مع مهاجم قوي من جانب النادي الأهلي، والفريق لم يكن سيء أمام المصري وأتيحت له فرص عديدة لم تجد من يترجمها. لم يكن هناك مهاجم موجود في الفريق. محمد مجدي قفشة كان من الممكن أن يسجل وقام بتمرير الكرة وراء حسين الشحات الذي أهدرها بشكل غريب. الأهلي حاليا في حاجة لضم هداف قوي ومميز. محمد شريف سجل هدفين منذ انطلاق الدوري.
الأهلي. برونو سافيو لا يجيد اللعب في مركز الجناح لأن هذا المكان يحتاج لقدرات معينة في السرعة والمهارة والقوة، وموسيماني كان يرتكب نفس الخطأ عندما يلعب بقفشة في مركز الجناح. الثنائي لا يجيدون اللعب في مركز الجناح تماما. الأهلي افتقد جانب من الجزء الهجومي بسبب اللاعب البرازيلي الذي شارك أساسيا في المباراة. مشاركة عبد القادر كانت متأخرة وكذلك معظم التغييرات. كنت أتمنى مشاركة محمد الضو كريستو مع الأهلي أمام المصري، واليوم مثلا شارك جواو فيليكس مع تشيلسي. في مصر هناك فلسفة غريبة ونتحدث كثيرا عن الانسجام وغير ذلك من الأمور. تعيين وليد عبد الرازق حكما للمباراة خطأ تماما. هناك علامات استفهام كثيرة حول الحكم. محمد شريف تعرض للضرب وكان المدافع يستحق الطرد، وكذلك حمدي فتحي اعترض عليه فقام بإنذار محمود متولي. هذه أمور غريبة. رمضان السيد، أداء البرازيلي برونو سافيو غريب جدا. اللاعب يقدم مستوى هزيل مع الفريق منذ انضمامه لصفوف الأهلي. أتعجب من كونه لاعب برازيلي ولا يستطيع المراوغة بشكل فردي. لأول مرة أرى لاعب برازيلي لا يملك القدرة على المراوغة، وذلك في المواقف التي تعتمد على الحلول الفردية. أحمد عبد القادر الجناح الأيسر بالفريق هو الأحق بالمشاركة في هذا المركز، وذلك في ظل تفاهمه مع التونسي علي معلول ظهير أيسر الفريق وتقديمه مستوى جيد. وطالب الأهلي بضرورة التعاقد مع مهاجم أجنبي سوبر لهز الشباك واستغلال الفرص سريعا، ولو لم يحدث هذا يجب أن يحصل محمد شريف وشاد حسين على فرصتهم كاملة. محمود أبو الدهب، دفع الغرامة المفروضة على محمود عبد المنعم كهربا لصالح الزمالك كان سيكون مفيد أكثر من التعاقد مع البرازيلي برونو سافيو. لجنة التخطيط بالنادي الأهلي هي من تتحمل التعاقد مع اللاعب البرازيلي. ما يقدمه اللاعب سيء للغاية، واللاعبين المحترفين في الأهلي والزمالك دون المستوى. أحمد شوبير، نظرة وليد عبد الرازق حكم المباراة أمس لسيد عبد الحفيظ فيها تربص كبير. الحكم مش ند سواء لأي لاعب أو نادي، هو جاء من أجل مساعدة الفريقين وإرساء قواعد العدالة. لازم كلاتنبرج ينزل الملعب ويعالج الأخطاء. أنا مش هستناك كل أسبوع تحلل الأخطاء التحكيمية. محمد عبد الجليل، الأهلي كان جيد أمام المصري وحسين الشحات كان جيد في المباراة، وأفشة حاول كثيرا والفريق وصل للمرمى كثيرا، لكن تكمن الأزمة في رأس الحربة. المصري ظهر متماسكا في المباراة، وعبد الرحيم دغموم كان سينتقل إلى النادي الأهلي من وفاق سطيف وبعدها انتقل إلى المصري. الأهلي يعمل بشكل جيد واللاعبين في حالة بدنية جيدة، وتبقى الأزمة في عدم تسجيل الأهداف. لابد من معالجة هذا الأمر سريعا، ومارسيل كولر عليه إبعاد أي لاعب مستواه متراجع مثل برونو سافيو. محمد مجدي أفشة كان أفضل من اللاعب البرازيلي في مباراة الأمس. محمد شريف بعيد هو الآخر عن مستواه في الفترة الماضية، وفوجئت بقيام كولر بالدفع بمصطفى سعد في آخر 10 دقائق بالأمس. هل يريد أن يحرق اللاعب؟ فماذا سيفعل في هذا التوقيت؟ أحمد عبد القادر تعامل بشكل خاطئ مع الفرصة التي أتيحت له. كان من الأفضل أن يسددها بوجه القدم. من السهل استخدام لاعبين من أفريقيا وتسويقهم بدلا من الاتجاه لشراء لاعبين بملايين الدولارات دون الاستفادة منهم، كما حدث مع ميكيسوني وسافيو وغيرهم. إدارة التعاقدات بالنادي الأهلي مقصرة جدا في ملف الصفقات الأجنبية، ومشاركة محمود عبد المنعم كهربا جناح الفريق ستكون مفيدة للفريق حتى لو لعب بنصف مستواه القديم. برونو سافيو متحدثا عن انتقاله للأهلي وحلم كأس العالم للأندية. لقد حظيت بموسم جيد في بوليفيا، واتصل بي وكيلي وقال أن هناك اهتمام من جانب الأهلي، وكنت مهتم على الفور بالانتقال لأن الأهلي نادي كبير وكان يلعب في كأس العالم للأندية، واللعب في هذه البطولة حلم كبير بالنسبة لي. هي مسابقة اعتدت على مشاهدتها عبر التلفاز، ولهذا لم أفكر مرتين في قبول عرض الأهلي، وأنا سعيد للغاية هنا. كأس العالم للأندية تعني كل شيء بالنسبة للبرازيليين. أعتقد أن مونديال الأندية يعني الكثير أيضا للأهلي. المنافسة دائما مثيرة للاهتمام لأنه فريق من أفريقيا يلعب ضد آخر من أمريكا، وفريق من آسيا يلعب ضد فريق من أمريكا الجنوبية. إنه صدام رائع بين الأساليب الفنية. لم تتاح لي الفرصة لمشاهدة أوكلاند سيتي منافسنا بعد، لكنني أعلم أنه لم يتعرض للهزيمة في عام 2022، ومن الرائع أن تمضي
عام كامل دون هزيمة. أي فريق يصل إلى كأس العالم للأندية يعد فريق رائع، ونعلم أن مواجهة أوكلاند سيتي هذه المرة ستكون أكثر صعوبة. بدون أدنى شك كل مسابقة ندخلها نريد أن نكون فيها أبطال. في هذا النادي لا يمكن التفكير بأي شيء غير اللقب. من الواضح أن هناك فرق رائعة أخرى في طريقنا، فهناك فلامينجو وريال مدريد، ولكن نلعب 11 ضد 11 والأفضل في المباراة هو من سيفوز. بالطبع من الصعب التغلب على هذه الفرق، لكن هذا ممكن بالتأكيد. سنخوض المنافسة بكل تواضع ونأخذ كل مباراة على حدة، ونأخذ كل خصم على محمل الجد، ولكن هدفنا هو الفوز باللقب. الأهلي لديه أيضا الكثير من الجودة، ولكن أعتقد أن ريال مدريد أفضل قليلا من بقية الأندية، لا يمكنك إنكار ذلك. لديهم أفضل اللاعبين في العالم. منذ اليوم الأول في الأهلي كان الأمر مذهل. من الصعب تصديق ما رأيته في يوم واحد. حصلت على أكثر من 100,000 متابع على انستجرام. يمكنك الشعور دائما بشغف الجماهير عندما تخرج إلى الشوارع، فهذا أمر لا يصدق. جماهير الأهلي مذهلة للغاية. محمد مجدي قفشة لاعب ممتاز ويمتلك رؤية جيدة في الملعب، ولديه صفات برازيلية. أعتقد أن لدينا نفس طريقة التفكير. لدينا بالفعل تفاهم كبير على أرض الملعب. قفشة ساهم في تأقلمي هنا، لقد ساعدني كثيرا في أرض الملعب، وأمل أن تستمر شراكتنا في التطور. أريد فقط أن أكافئ الناس على مدى ترحابهم بي. لقد قدموا كل الدفء لي ولعائلتي. لقد جعلوني أشعر بأنني في الوطن وأعرف مدى أهمية كرة القدم بالنسبة لهم. لذلك أنا مصمم على جعلهم فخورين بهذه المشاركة في كأس العالم للأندية. أخبار الزمالك. محاولات مكثفة في الزمالك لتجهيز عمر جابر لمواجهة بيراميدز في الكاس. الرجاء المغربي يقترب من ضم زكريا الوردي بعد فسخ عقده مع الزمالك. أخبار عالمية. ميلان يجدد تعاقده مع بن نصر حتى 2027. لوكاس فاسكيز يغيب عن ريال مدريد لمدة شهر ونصف بسبب الإصابة.